تعرفوا مين أنا؟ أنا اللي بعشق الصمت، وأكتر من الموت ما حدا يفهمني. ببتسم رغم همي، وبضحك رغم حزني. ما حدا يعرف شو اللي بقلبي غير ربي. رح تم متل ما أنا، خجولة غيورة بكل هدوء، بتظاهر بالمشاعر وبكل إحساس، وبخفي جواتي كتير. اللي بيعاشرني يمكن يقدر يفهمني، واللي ما عاشرني لا تحكم علي. بالعامية أنا بنت بلا قواعد. عايش عمري من دون أحباب، والدنيا مسكرة بوجه الباب. لا تداوي لجروحي، أقضي لي حسرة وعاد.